عسلامة، اسمي منال وجيت اليوم باش نرحب بكم في بودكاست جديد. عن بودكاست بلوتو ليفريسك اللي باش نحكيو فيه entre autres على الكتب، des revues ولا des recommandations ولا enfin bref tout ce qui est en relation بالكتب، ويمكن زادا d'autres sujets معناها pourquoi pas on verra. حاسيلو ما تنساوش باش تعطيوني رايكم على الفورما هذا. اسكو عجبكم الفورما دو بودكاست ولا اسكو لو سون اي بيان ولا vu que c'est la première fois que je fais ça du coup ما نعرفش شنو باش يطلع. espérons que en tout cas ça sera bien. حاسيلو حبيت نحكي لكم شويه على حكايتي مع الكتب. يعني قبل ما كنتش نقرا برشا، وقت اللي على اول يعني كي نجي نخمم متين بديت نقرا جو بونس بديت تغرمت بالكتب فريمون وقت اللي اني في الكوليج. وقتها تغرمت برشا بالكتب، خاطر قبل كنت نقرا الكتب اللي يعطيوهم لنا باش نقراهم في حصه المطالعه وكهو ماني ما نزيدش عليهم. من بعد بشويه بشويه وتغرمت بالقرايه وقتها مع روايات عبير. بورتوني فما برشا عبيد يقولوا لي هما روايات تافهين والكل سي با بيان، مي ا ليبوك سيتي سا معناها هذيك الحاجه اللي غرمتني بالقرايه وتعلمت فيها معاها زيدا كيفاش نكتب. خاطر قبل كنت ديما عندي مشكله تو سكي ديسيرتاسيون والكل، كي نبدا نكتب كلمتين وقص. وقت وليت نقرا وليت جو ديفلوب مي زيدي ونكتب، يعني نجم نكتب يعني دي باراغراف ديزون بلو كونستروي ولا بلو ديفلوبي. حاسيلو بشويه بشويه من بعدها تغرمت تو سكي ليتوراتور عرب تاع نجيب محفوظ، توفيق الحكيم، جوجي زيدان. كنت نقرا عرفت بريسك لي سيري الكل كملتهم تاع جوجي زيدان وتاع نجيب محفوظ وتوفيق الحكيم. هذا من ذكرتهم توا ما نعرفش نقول فيهم ونعاود. سينو من بعدها ما كنتش نحب نقرا بالفرنسي. شويه بشويه قريت شويه بالفرنسي جوست هكا الكتب اللي لازمنا نقراوهم، يعني اللي يحطوهم لنا نقراوهم في المانيوال تاعنا ديكو قريتهم. مي جافي با سو بليزير دو لير، معناها كيما كي شفت كتاب بالعربي كنت عرفت ما يخليو معناها ماما تطفى علينا الضوء الكل يمشيو هما بعد ما يشوفوا علينا الضوء يقولوا لنا تصبحوا على خير وكل. نمشي نحلك الفيوز بشويه ونجبد داك الكتاب من تحت البخاد ونبدا نقرا بالسرقه. juste pour vous dire à quel point j'étais accro. Ou c'était vraiment quelque chose que j'aime bien. Ou à l'époque ما كانش فما معناها ما تنجمش تقرا في تليفون ولا حاجه اللي tu peux te cacher non. فما كان لي ليفر اون بابي معناها. حسيلو من بعدها j'ai abandonné شويه الكتب خاطر عملت ان سيكل انجينيور du coup surtout في l'informatique c'était c'est une découverte pour moi. معناها وليت عندي بيسي نهار كامل j'étais sur devant l'ordinateur والكل. ما فماش وقت ولا ما لقيتش الوقت ولا ما خلقتش الوقت يعني باش نقرا تو سامبلومون نسيت القرايه. حتىش لوين في مره من المرات وليت عندي ان تراجي كوتيديان افير اللي هو اون اور. نلقى اللي العباد يمدوا يقراوا الكتب في التران. دوكو قلت اوكي بوركوا با حتى نجبد زيدا نمشي. مشيت شريت كتب وبديت نقرا ورجع اكل باسيون هذيك رجعت لي ورجعت نحب القرايه معناها رجعت لي نعشق الاحساس المزيان هذاك كي تشد كتاب وتقراه وكلي ما تنجمش ترقد في الليل الا ما تقرا الشابيتر اللي من بعده على خاطر تو سامبلومون تو با ولا كلي ناخذ الكتاب ونقرا الصفحه الاخرى باش جوست باش نعمل سبويلر معناها نعمل اوتو سبويلر ولا كيف تسمى حاسه. بعد بشويه رجعت نقرا مي ان توكا ديزون كو رجعت نقرا بلوتو ان 2015 رجعت بقوه سوا ديزون وتعلمت فقط اللي فما جودرين سو فقط اللي فما الكوميونيتي نتاع لي بوك تيوبر. ومن بعد بشويه لون ديرني فقط اللي فما سكون ابل بوكستغرام اللي هما جوست دي كونت انستغرام ديدي او ليفر. دوكو قلت علاش ليش في ملونسي خاطر قبل كنت جو بوست دي فوتو معناها دو مي ليفر دو مي ليكتور sur mon compte Instagram معناها personnel mais je trouve pas l'écho على خاطر مش صحابي الكل يقراو. en plus الكونت نتاعي كان فيه يعني برشا حوايج معناها سباك على الكتب وكل. دوكو قلت عليه pourquoi pas. et d'ailleurs les premières photos que j'ai postées معناها في الكونت هذايا c'était des photos des anciennes photos اللي خديتهم و je l'ai juste reposté ici. enfin ici وقت نقول ici dans mon compte Instagram Manel Ritz. اول ما بديت نقرا نحب لي ليفر اون بابي، نحب برشا لي ليفر انسيان
دايوغ فما برشا دي ليفغ عندي شريتهم على خاطر الفورما نتاعهم مزيان وعجبني. من بعد بشويه بشويه سورتو العوام الاخرى فقط اللي فما الفورما الكترونيك وجي تروفي اللي هو سي بلو براتيك سورتو كان تحطو في التليفون ولا في البيسي. Et en plus, j'ai remarqué, je sais pas si je suis la seule, mais quand je lis un livre électronique, je trouve que c'est plus rapide à lire. Je sais pas si c'est juste moi ou elle. Enfin, en tout cas, قولولي si c'est le cas pour vous, allez. وما عنديش برشا زاده ماني سمعت باللي ليفر اوديو من الاول جي تروفي le principe absurde خاطر pour moi c'est lire un livre déjà le fait de passer du livre معناها en papier باش تعدى les livres électroniques pour moi c'était déjà معناها il y a un gap à faire alors من les livres électroniques باش نزيد نتعدى الاوديو c'était un autre gap معناها à la limite مش باش نقرا plutôt باش نسمع خرافه. بعد قلت allez pourquoi pas وبرشا عباد يعملوا فيه en plus ça a l'air pratique du coup j'ai essayé et en fait j'ai trouvé parfois quand je mets enfin ça dépend du voix de narration ساعات الفوا تعجبني نسمعها والكل ونحب نسمعها ونحب نكمل الحكايه وساعات الفوا تقلقني ولا سي une voix agaçante ولا حاجه du coup j'arrive pas en tout cas من الاول اول ما نحط الاوديو نشوف une voix qui me plaît وهكيكا نحط نسمعها كو سوسوا وقت اللي نبدا نعمل في سبور ولا نبدا نعمل في الميناج ولا يعني ولا نبدا في الطريق ولا حاجه سي براتيك en tout cas du coup اليوم كي نبدا نقرا généralement je me trouve avec plusieurs livres en parallèle. بي عندي لي livres اللي هما en grand format معناها اللي هما الفورما نتاعهم كبير نحطهم généralement sur la table de chevet هكاك نجم نقراهم في الليل j'aurai moins mal aux yeux ou en plus c'est pas facile de mettre ces livres là par exemple في sac à main باش تقري sac à main du coup في sac à main تلقى عندي le livre de poche sinon نحط زاده des livres électroniques في التليفون و هكاك on sait jamais si ما عنديش كتاب معناها في sac à main ولا نسيت كتابي هكا تليفون فوق مني نجم نقرا في التليفون. Il y a ces deux là ou الا وليت نحط الليفر دو du coup je me trouve parfois il y a عندي un livre اللي نقراه في الليل عندي un livre في sac à main تاع la journée disons عندي un autre livre اللي version électronique وعندي الفيرسيون اوديو معناها ساعات نلقى روحي نقرا في 4 livres en parallèle juste باش نقول لكم اللي من قبل ما نستعمل الفيرسيون الكترونيك والفيرسيون بي دي اف واوديو والكل من قبل كنت عندي صنعة لي نقرا plusieurs livres en même temps parfois خاطر نبدا ناخذ un livre هكا يبدا développement personnel والكل اللي جو لي chapitre par chapitre juste ماني باش نفهم باش نركز مع الليفر وكل وتبدا معاه par exemple un roman اللي نحب نقراه هكا ما كي تكسير الراس معناها نقراه هكا فما عباد يقولوا c'est pas bien de lire des livres en parallèle en tout cas je pense que chacun est libre dans ses choix et c'est un choix que j'aime bien. Il se peut que نتوما اللي تسمعوا فيه كل واحد فيكم عنده رايه فما عبد ما ينجم يقرا كان كتاب في نفس الوقت c'est pas une question de temps مش على خاطر c'est plus rapide باش تقرا plusieurs ولا c'est juste une question d'habitude une question de choix كل واحد يلقى فين يلقى راحته يعمل on est tous différents tant mieux d'ailleurs. Mais sinon juste un petit disclaimer نحكي برشا كيما شفتوا باش نحكي بالتونسي و يعني فرانكو تونيزيان vu que اني تونسيه ونعيش في فرنسا نحكي برشا بالفرنسي parfois il y a des mots qui me viennent معناها باش نحكيهم بالفرنسي ما نلقاش الكلمه بالتونسي ولا بالعربي كيف حبيت انه يكون un podcast tunisien mais là j'ai remarqué واني قاعده نتكلم اللي j'ai parlé plus en français qu'en arabe يظهر لي mais هكاك لغتنا التونسيه كيما تعرف لغتنا التونسيه مزيانه مخلطه برشا فيها التونسي وفيها الفرنسي وفيها كل شيء وفيك الشكشوكه المزيانه هذيك اللي نحبها على الاخر donc نقولوا لي البودكاست هذا تونسي. Je suis toute ouverte à vos propositions, n'hésitez pas à me laisser des commentaires ici ou là sur Instagram, je vais sûrement poster une photo اللي باش نحكي فيها على البودكاست. Du coup خليوا لي les commentaires نتاعكم. توصلنا للفان du podcast. J'espère لي ما طولتش عليكم et نقولكم باي باي.